هاد النقط اللي كاينين في هاد الظرف واللي هما مجموعة ديال النقط ديال لجنة التحكيم. اذا 73 نقطة زائد 66. اذا حليمة عندك 139 نقطة، برافو عليك. اسماعيل كانت عندك 88 نقطة. غنكتشفوا المجموعة ديال النقاط اللي عطاتك لجنة التحكيم. مستعد؟ مستعدين؟ المجموعة ديال النقاط لجنة التحكيم 47 نقطة. إذن إسماعيل عندك 135 نقطة. إذن حليمة فتي، بارك الله عليك. تفضلي تفضلي حليمة. أجيو بجوج، إسماعيل حليمة. حليمة برافو حليمة. حليمة حليمة حليمة. هذه العائلة ديالك. برافو حليمة، برافو. شكرا، برافو عليك، برافو عليك. شكرا. برافو عليك، برافو برافو برافو. شكرا حليمة. برافو حليمة. هذه لحظة تاريخية بهذا اللي فزتي بهذا اللقب ديال ماستر شاف المغرب. تنفسي شوية، تنفسي شوية. شي كلمة حليمة، قولي لي شنو كيفاش تحسي. هاك هاك بعدا ديالك، هذا راه ماشي ديالي. قولي شي حاجة. الحمد لله بصراحة، واللي بغيت نعطيه اللقب ديال ماستر شيف هو اسماعيل وسندس. سندس حيتاش بالنسبة ليا هي كانت دافع كبير كبير باش نفوز باللقب ديال الماستر شيف، واسماعيل بصراحة كان ونعم الزميل وكان كيستاهل حتى هو كيف ما انايا اللقب ديال ماستر شيف، وبالنسبة ليا رابح حتى هو معايا. سندس.